سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من مطبخ وتدابير ميساء. نحييكم كما العاده، جيتكم بوصفات سهله وبنينه بزاف. بعد غياب جيت وطليت عليكم بهذا الوصفه سهله وبنينه وتقطع لنا تمد لنا كميه كبيره ونقولوا لها لامونا تاع المحلات. شوفوا هنا المقادير، عندي كاس حليب، راكم تشوفوا في الكاس ماهش صغير، كاس حليب، نص كاس ماء ولا كاس غير ربع، نص كاس زيت، نص كاس سكر مغرف معمره مليح تاع لافاني، قرصه تاع الملح، بياض بيضه مغرف ونص خماره راه البرد راكم عارفين ندير مغرف ونص. والمغرف تاع الخل، هذاك المغرف تاع الخل هو اللي يزيد يساعدنا باش لامونه تاعنا تجي خفيفه. باكي تاع لا لوفور تاع الكاطو دوك تشوفوه معايا، ومغرف تاع الدهان نديروها في الاخير. شوفوا هنايا درت الحليب والسكر ومغرف تاع الخل والماء وخليتهم يتفاعلوا. بعد ما تفاعلوا طاوني هذه النتيجه، راني نضيف في المكونات بياض البيض والزيت وقرصه الملح بالطبع ولافاني. شوفوا هنا خلط كاع المكونات ونلم بالفارينه. وبالطبع البنات الفارينه من اللم والمعجنات تاعنا باه يجونا خفاف، ما يليقش نثقلوهم، يعني ما يليقش نثقلوا العجينه تاعنا، تكون تتلاصق، يعني تكون جاريه تتلاصق في اليدين بصح ماهيش جاريه بزاف. شوفوا هذا هو القوام. دروك راني ندخل في هذا المغرف تاع الدهان ونخلوها تخمر ونهبطوا لها الخميره ونشكلوها خبيزات. انا هذيك الكميه قطعت لي 5 تاع الخبيزات. شوفوا نتوما حرين، تبغوا تكبروهم تبغوا تصغروهم، انا بهذا الشكل قطعوا لي 5. دروك نروحوا لا كريم باتيسيير. لا كريم باتيسيير البنات، عندي نص يوطرو تاع حليب، عندي 4 مغارف سكر، عندي 2 مغارف ونص معمرين تاع لا مايزينا. نحط الكل فوق النار ومن بعد كي نتحصل على قوام مليح، من بعد راكم عارفين درت مغرف معمره مليح تاع لافاني ومغرف الدهان وهي حاميه حتى قلعتهم من النار وخلطتهم. شوفوا هنا بعد ما طابت لامونا تجي خفيفه البنات صدقوني. وهنا بعد ما طابت قسمتها، ونشوفوا نعطيكم نصيحه تقسموها بهذاك الخدمي تاع المنشار باش ما تغبنكمش. اطليتها بديك لا كريم باتيسيير ونروح نجيب ناباج ولا كونفيتور ولا حسل، اي حاجه تكون متوفره عندكم، وديروا كوكاو ثاني ولا افيلي اختياري، واللي ما عندهاش يدري عليها السكر غلاس. البنات راهي النتيجه تاعها رائعه، راهي بنينه بزاف، نتمنى تجربوها وتقطع لكم كميه كبيره ان شاء الله. الى وصفات اخرى ان شاء الله، ما تنسوش الجيم والاشتراك. سلام.